بعد les box راح يسربوا les tapis تاعنا، وهذا ال tapis هو اللي راح يتمشى فيه التراب تاعنا. والتراب هذا يا جماعة يهود حبه حبه، كاين هذيك هي كيما نقولوا حنايا الكتلة اللي لازم هذه يعيطوا لها pupitre de commande. هنا راني نسويفي كبيرة وصغيره كاع les paramètres. كاين حساب، وكي نقولوا كاين حساب كاين des machines اللي راهم واقفين على هذا الشيء، وكي نقولوا كاين des machines كاين ناس الله يعطيهم الصحة و des ingénieurs اللي واقفين على ال réglage تاع هاد les machines. مثلا لو كان نكليكي هنايا راح تعطيني les paramètres تاع la charge، ومن بعد لو كان نكليكي هنايا راح تعطيني ال paramètres تاع ال pressage، ولو كان نكليكي هنايا راح تعطيني ال paramètres تاع ال moule، ولو كان نكليكي هنايا راح تعطيني ال paramètres تاع le transport تاع les carreaux تاعنا. هاي نحكمو transport هاي. هنا رانا من مور les box تاعنا، ها هما لهنايا مورانا، وهما رايحين مع la technologie و les appareils اللي راهم معنا رايحين يبعثوا لنا هاد الاتربه كاع الانواع، رايحين يبعثهم بالتوازي ميزان واحد، ويكملوا طريقهم ويتمشوا مع هذا المسار. و les tapis تاعنا وين رايحين يدوا هذا التراب يا جماعة؟ رايحين يدوه ال broyeur. هذا ال broyeur خلاط، قولي واش يدير؟ رايح يخلط التراب تاعنا وما يخليش كيما نقولوا حنايا كي ديروا الكارانتيكا تبدا تخلط فيها دير واحد les boules، هي هذوك les boules يتفتوا. باش يتفتوا يا جماعة راه كاين صوالح لداخل يا جماعة لداخل. انا كون صبت ندخل في ال broyeur لداخل نديكوفريكم ما قدرتش اصاحبي. يتسمى فيه الماء وفيه التراب تاعنا وواحد المواد واحد اخرين باش يتخلط مليح يترحى، عنده وقت معين bien sûr باش يترحى. ال broyeur كمل c'est bon، خلط وجلط، رايح يخرج لنا واحد ال liquide. هذاك ال liquide هذاك يا جماعة هذيك هي la pâte اللي غادي نديرو بها العجب، رايحة تروح في les silos barbotines. Les silos barbotines، هادو les silos barbotines يا جماعة جايين تحت الارض كيما نقولوا نستوكو فيه هذاك ال liquide تاعنا. Automatiquement عنده تكون واحد درجه حرارة معينة اللي رايحين نقيسوها حنايا ونعرفوا ما تفوتها ما.